السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع إيمان عبد الله وسؤال هندسة، وهذا السؤال من ألمانيا. هنا معنى رسم يوضح لنموذج لحديقة. طبعا في نموذج في الحدائق يتم تصميم المسارات وأحواض الزهور بشكل متماثل. المسارات هنا عندنا المسارات بتكون باللون الأحمر، وطبعا باللون الأخضر بتكون الحدائق. ونلاحظ إن مساحات الجزء الحدائق هنا هتكون متماثلة للمقابل. الجزء الأعلى هنا بيمثل الجزء الأسفل، هنا الاتنين مساحتهم متساوية تماما. ونفس الشيء هنا المساحة اللي هنا على الجانب الأيمن بتساوي المساحة اللي على الجانب الأيسر. طيب هنا بعض المناطق متواجدة معانا في الداخل. هنا 5 متر، هنا 2 متر الجزء ده، هنا 4 متر، هنا 2 متر. الجزء اللي في الأسفل هنا كله بيكون 8 متر. طيب ايه المطلوب مننا؟ المطلوب ايجاد المساحة المقابلة. هنا طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة ايجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة المتميزة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا من الملاحظ ان الحديقة هنا على شكل مربع. لو جينا نلاحظ لان هنا الضلع ده هنا ب8، وهنا لو جمعنا الاعداد دي 2 و4 6 و2 8، يبقى اذا على شكل مربع. طيب والاجزاء الخضراء لو جيت تلاحظ ان هي على شكل مثلثات كما نرى امامنا. طيب هو عايز المساحة طبعا بتاعت المساحة المقابلة اللي هي مساحة المسارات المتواجدة معانا. فاذا المساحة هنا هتكون بتساوي في المربع كله ده كامل هنا ناقص مساحة المناطق اللي هي الخضراء اللي هي تعتبر مساحة المثلثات المتواجدة في الداخل. مع ملاحظة هنا طبعا ان المساحة دي هتكون A1 A1 اهي، وهنا المساحة دي هتكون A2. طب A1 منها 2، تمام، يعني نجيب A1 ونضرب في 2، ونفس الشيء 2 منها 2 اهي نجيبها واحدة ونضربها في 2. طيب بالنسبة لمساحة الإطار بتاع المربع كاملا، يبقى هنا المربع هنا 8، يبقى 8 في 8 بكام؟ مساحة المربع بتكون 64، يعني هنا 64 ناقص 2 A1 زي ما أنا قلت لك، لأن متكررين هنا المساحتين متماثلين تماما من ضمن المعطيات. وعندي هنا المساحتين نفس الشيء، هنا 2 A2. طب انا هنا المهم ان انا ابحث عن A1 و A2. طب هبدأ ب A1 اللي هي الجزء المثلث ده او المثلث اللي متواجد في الاعلى. طيب هنا في المثلث خلينا نشتغل لان المساحة متماثلة طبعا. هنا نشتغل على الجزء اللي جايب لي فيه ضلع موجود فيه هنا 5 متواجد معانا. طيب احنا لو خدنا هنا ده مثلث طبعا، وخدنا هنا عمودي اهو، هنا ده عمودي هيمثل لك الارتفاع H. جميل جدا. طبعا هنا كل ده بيمثل كام؟ 8. الضلع ده في الأعلى كله 8، ده الضلع اللي موجود هنا. طب الجزء اللي موجود هنا فقط هيمثل لك كام؟ 4 طبعا، لأن ده اتنصف نصفين. طب يعني هنا عندنا A1 دي هتساوي هنا نصف، لأنه مثلث طبعا، نص القاعدة B في الارتفاع، نص القاعدة في الارتفاع، يعني A1 هتساوي معاك هنا النصف. القاعدة عندك بكام؟ ب8، يبقى في 8 مضروبة في كام؟ في الارتفاع اتش. طب انا مهمتي ان انا ابحث عن مين؟ هبحث عن اتش. ازاي ان انا اوجد اتش؟ لذلك احنا عملنا المثلث ده عشان نوجد اتش. طيب اتش سهل ان انا اجيبه، لان المثلث ده عبارة عن فيثاغورس كما نرى امامنا، مثلث قائم. فطبعا اقدر اشتغل بنظرية فيثاغورس. فهنا عندك ان الاتش هنا هيكون معانا الاتش تربيع اهو، اتش تربيع زائد 4 تربيع، اتش تربيع زائد 4 تربيع بتساوي 5 تربيع. يعني هنا اتش تربيع زائد 16 بتساوي كام؟ 25. فبالتالي عندنا هنا ال اتش تربيع بتساوي 25 ناقص 16، يعني هتساوي كام؟ 9. طبعا احنا عايزين اتش فقط، اجيب الجذر التربيعي، مع ملاحظة هنا ان احنا بنستبعد دائما السالب، لان هنا اطوال ما ينفعش طول بيكون بالسالب. فبالتالي اتش مباشرة هتكون بثلاثة هنا. يبقى اذا جبت قيمة اتش طلعت لي بثلاثة. فبرجع تاني اعوض هنا. يبقى انت عندك ال A1 اهو بيساوي النصف في
8 في 3 يعني 3 في 8 24 نصها 12. يعني إذا ال A1 هنا A1 هيساوي كام؟ 12. ولو الوحدة بالمتر يبقى يكون إيه؟ متر مربع. يبقى إذا جبت له A1 هنا ب 12 متر مربع. فبالتالي برجع للشغل بتاعنا الأساسي اللي هو A بتساوي ال 64 ناقص 2 في كام؟ 2 في 12. 2 في 12 على طول ب 24 ناقص 2 A2. يبقى مهمتي الآن هبحث عن مين؟ A. طبعا ال A2 هنا موجود منها ده 1 2 اللي أي مثلث منهم بنشتغل عليه برضو نفس الفكرة. هنبتدي إن احنا نعمل هنا نسقط العمودي ده بيكون الارتفاع عندك هنا، طبعا ده قائم هنا، وهنا ده الارتفاع ايه؟ هنا H. طيب الضلع ده انا مش عارفه فبرمز له بالرمز ايه؟ اكس. فبالتالي هنا لان ده عندنا مثلث وهنشتغل طبعا موضوع فيثاغورس، يعني هنشتغل نفس الفكره لان الاي 2 انت عارف ان الاي 2 هيكون معاك بتساوي هنا اهي اي 2 هتساوي نصف القاعدة في ايه؟ في الارتفاع. القاعدة في الارتفاع. طب القاعدة موجودة لكن الارتفاع غير معلوم الاتش، فالبحث عن اتش، فبالتالي هشتغل على المثلث الموجود معايا بنظرية فيثاغورس. طيب هتقول لي طب هنعملها ازاي هنا الجزء ده وانت عندك يعتبر فيه مجاهيل في الاجزاء المتواجدة معانا هنا. طيب عندنا الجزء ده طبعا ده كل ده باربعة، يبقى لازم الجزء ده هيكون بكام؟ باتنين. هنا نصفه لان احنا قسمناه زي ما عملنا فوق في الجزء اللي فوق ده. طيب احنا ممكن ان احنا نشتغل نوسع الدايرة بتاعتنا ونشتغل على الجزء اللي هنا ده. شايف الجزء ده من اول 5 ومعاك الاكس ومعاك الجزء ده، ونعملها برسمة معينة هنا اهي عشان نكون ايه؟ هنا الامور واضحة. هنا الرسمة دي كده اهي، وناخد هنا ده الجزء ده هيكون معاك هنا 5 اهو، والجزء اللي تحت ده هيكون معانا هنا اكس، وهنا طبعا الجزء ده بيكون 4. الجزء من أول هنا لهنا 4، والجزء ده طبعا بيكون 2 اللي هو من هنا لهنا، وطبعا دي هنا زد. واحنا هنبتدي نعمل ايه؟ عملية تناسبات. هنا هيكون معاك الاكس على الأربعة، اكس على الأربعة بتساوي 5 على كام؟ 5 على مجموع الاتنين واربعة كام؟ 5 على 6. فبالتالي هقدر اجيب قيمة ايه؟ اكس هنا. يبقى الاكس هتساوي معاك الأربعة في 5 على كام؟ على الستة. طيب يبقى إذا الإكس بتساوي 4 في 5. يعني هنا ممكن نختصر قبل ما نضربهم على الاتنين يكون دي 3 ودي على الاتنين فالاتنين، يعني 2 في 5 ب10. 10 على كام؟ على 3. يبقى إذا الإكس قيمتها بتطلع معاك 10 على 3، ونكتب هنا 10 أهي على كام؟ على 3. فبالتالي طبعا المثلث الصغير ده هنبتدي ان احنا نشتغل مع نظرية فيثاغورس. هنا بيكون معانا ان الاتش تربيع زائد 2 تربيع دي بتساوي 10 على 3 طبعا ايه؟ تربيع. يعني اذا الاتش تربيع زائد الأربعة بتساوي هنا 100 على 9. يعني إذا الاتش تربيع بتساوي 100 على 9 ناقص كام؟ 4. ونخلي دي طبعا 4 على 1. يبقى إذا الاتش تربيع بتساوي هنا 100 على 9 ناقص هنا طبعا نخلي المقامات 9، يبقى هنا 36. يبقى إذا الاتش تربيع بتساوي 64 على 9. يعني اذا ونستبعد لو نجيب الجذر التربيعي، يبقى اذا الاتش هنا بتساوي كام؟ 8 على 3. يبقى اذا الاتش ب 8 على 3. نروح نعوض عن قيمة الاتش ب 8 على 3. يبقى الاتش اللي هنا دي 8 على 3. يعني اذا الايه 2 بتساوي النصف. النصف في 4، ان الضلع بتاعنا كله 4، القاعدة بتاعتنا 4 في هنا 8 على 3، ونختصر ده على 2 فالواحد وده على 2 يكون الناتج 2. يعني ال A2 بتساوي 16 على 3. جبت ال A2 ب 16 على 3. أروح أعوض عن قيمة ال A2 هنا في الجزء ده. فبالتالي هيكون معانا هنا ال A بتساوي ال 64 أهي ناقص 24 ناقص 2 مضروبة في كام؟ في 16 على كام؟ على 3. يعني هنا ال A بتساوي ال 64 ناقص 24 هيكون معانا هنا 40 اهي 40 ناقص هنا 2 في 16 يعني 32 على 3. نخلي ال 40 دي تحتها هنا 1 ونبتدي نعمل مقامات.
هنا المقامات هنخليها المقام 3، نعمل عملية توحيد للمقامات، يبقى هنا 3 اهي، وهنا ناقص، هنا المقام ده 3، فبالتالي هنا هيكون معانا 120 ويكون معانا هنا 32، يعني إذا ال A بتساوي 88 على كام؟ على 3، يعني إذا تقريبا بتساوي 29.3 متر مربع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.